صور وفيديوز لينا واحنا مع بعض من اول الساحل لما كنت خطيرة وتحفة، مفيش مني اتنين بالنسبة لك، وحاجات تانية كتير واحنا لينا هنا في البيت مع بعض. وعادي جدا هبعتها لمراتك ولجوزي ومش فارق معايا اي حاجة، واللي يحصل يحصل. ايه العك والقرف ده؟ انتي بتصورينا؟ ده انا نفسي ما فكرتش اعملها. هو انتي يا بنتي مجنونه؟ فاكره باللي بيحصل ده ان انا بس اللي بيتي هيتخرب؟ انتي جوزك هيقتلك، عارفه يعني ايه يقتلك؟ مجنونة لما تبقى داخل خارج ومقضيها معايا وقت ما تحب، وبمزاجك دلوقتي بقيت خايف على بيتك، يبقى توقع مني اي حاجة وانت لسه ما شفتش اخري. تمام، اهدي وما تعمليش اي حاجه بعد اذنك لغايه اما انزل واعرف اكلمك لما ابقى لوحدي. مفيش حاجه هتنفع على التليفون. تمام، هستناك لما تنزل تكلمني بالراحة وانت لوحدك كده. باي باي. مع السلامه. معلش يا دينا ان انا اصريت ان انا اجيلك وبدون اي مقدمات، بس انا حبيت ان احنا نبقى لوحدينا يعني من غير ما احمد جوزك يبقى موجود. لا عادي خالص ولا يهمك، بس هو كان في مقدمات. اخر مرة متجمعين كان في مقدمات، وطريقة رانيا وكلامها معايا وسؤالها ليا برضو كان مقدمات. دينا انا مش جاية اضيع وقتك ولا وقتي ولا جاية اتخانق، انا جاية اسألك سؤال واحد بس. ايه اللي حصل بينك وبين جوزي في الساحل؟ يحصل بيني انا وبين جوزك؟ حبيبتي انا دينا، عارفه يعني ايه دينا؟ ركزي شويه في كلامك. جوزك ده ولا هو ستايلي ولا دماغي، ده لو اخر راجل في العالم انا ما ببصلوش. ايوه يا دينا، بس انا ما جبتش سيره ان هو يعجبك او دماغك او ستايلك ولا اي حاجه من الكلام ده. انا سالتك سؤال عادي جدا، ايه اللي حصل؟ مشكله؟ حاجه معينه؟ انت اللي جاوبتي اجابه ملهاش علاقه خالص بسؤالي. بقولك ايه، انا جاوب زي ما انا عايزه، وبلاش تلفي وتدوري معايا في الكلام، لان انا فاهمه كويس قوي دماغك وعارفه انت عايزه توصلي لايه. وحبيبتي لو انت عندك مشكله او مش واثقه في نفسك، اشتغلي على نفسك بدل ما تيجي تلقحي على الناس كلام. لا انت مش فاهمه دماغي ولا حاجه، انت بتجاوبي على حاجه عايزه تنفيها في دماغك انت، لان طبيعي ان انا مش هسال سؤال زي ده خصوصا لواحده متجوزه. فاعتقد ان انت اللي عندك مشكله مش انا مشكلتي الوحيده ان انت بدل ما تروحي تقعدي مع جوزك وتحلوا مشاكلكوا دي مع بعض، انت جايه تتهمي ولاد الناس في بيوتهم عشان مش واثقه في جوزك وعارفه ان انت مش كفايه بالنسبه له، فجايه ترمي بلا على اي حد في بيته. لا هو انا مش جايه اتهمك باي حاجه، انا كنت بسال سؤال عام جدا، بس دلوقتي انت اكدتي لي ان في بينكم حاجه، ولو انت صادقه معايا كصاحبتك على الاقل قولي لي كل حاجه دلوقتي. هو انت كده خليتي فيها صحاب؟ انت ولا محترماني ولا محترمه العشره ولا الصحوبيه، انت حتى مش محترمه ان انا ست متجوزه. ما تعليش صوتك ولا تقلبي الترابيزه، وانا لو في دماغي حاجه غلط انت ممكن بكل هدوء تصلحيها لي، حتى لو اللي انا بقوله ده مش مناسب ليكي. بالطريقه اللي انت بتعمليها دي بتاكدي لي ان انا صح. انا لغايه دلوقتي محترمه العشره ومحترمه الصداقه، بس من الواضح ان انت ما تستاهليش حاجه زي دي. لو عندك دم خدي بعضك واطلعي بره احسن لك. انا هطلع بره، بس صدقيني لو اتاكدت ان في حاجه بينك وبين جوزي، لان انا همشي ورا كل خيط لغايه اما اوصل للمعلومه دي. صدقيني انت عمرك ما هتتوقعي اللي انا ممكن اعمله معاكي ولا مع جوزك، وهتتفاجئي بصاحبه عمرك لما بتخونيها وتبيعيها هي كمان تقدر تعمل ايه. وانا هوريكي انا ممكن اعمل فيكي ايه. انا مش هرحمك يا عادل، مش هرحمك. الو. ايوه يا رانيا، عامله ايه؟ انا لسه جايه من عند دينا وقلت اكلمك. ايوه يا حبيبتي، معلش اتصلتي قبل كده، انا كنت بصلي. خير، روحتي عملتي ايه عند دينا؟ رحت عشان افهم منها ايه المشكله اللي بينها وبين عادل. سالتها سؤال عادي، ايه اللي حصل في الساحل؟ لقيتها عماله تنفي ان في بينها وبين جوزي اي حاجه وان هي عمرها ما تبصله، وانا اصلا ما تطرقتش لسؤال زي ده، هي اللي جاوبت بالطريقه دي. حاجه غريبه قوي. انت قصدك يعني ان على راسه بطحه وكده يعني؟ معرفش، بس طريقتها دي شككتني فيها اكتر واكدت لي ان في حاجه. بصي انا معاكي في كل اللي انت حاساه وقلبي معاكي وعارفه ان هي حاجه مش سهله، بس احنا ما ينفعش نقول متاكدين ان في حاجه، ان بعض الظن اسم. احنا خلينا كده بالراحه نفكر، انت عايزه تعملي ايه؟ انا كل اللي محتاجاه ومكلماكي علشانه ان انا محتاجه حد يجيب لي اللوج بتاع عادل، عايزه اشوف كل مكالماته، وعايزه اعرف افتح الواتساب بتاعه، ولو وصلت ان انا انزل وامشي وراه وراقبه هعمل كده. ايوه بس انا مش معاكي في اللي انت عايزه تعمليه ده ولا موافقاكي. ما ينفعش ان احنا نمشي ورا جوازنا ولا ان احنا نخترق خصوصيتهم، دي حاجه مش صح. فين الثقه؟ رانيا انا مش باخد رايك اعمل كده ولا لا، ولا انا في موقف ان انا اقعد افكر في الصح والغلط. انا كل اللي بطلبه منك ان انت تدوري على حد يساعدني، وانا عارفه انت ليكي معارف كتير. انا في موقف يا اما ان انا ادور على الحقيقه، يا اما ان انا اعيش طول عمري باخد على قفايا. انا شايفه ان انت محتاجه تهدي الاول وبعدين نقعد بالراحه نفكر. انت دلوقتي مش في مجال ان انت تاخدي اي قرارات. طب تمام يا رانيا، ان شاء الله هرجع اكلمك تاني، بس عادل جه احضر له الغدا وهرجع اكلمك. خلاص تمام، يبقى ارجعي كلميني. سلام، باي باي.
ايه الاخبار؟ شكلي قطعت مكالمتك. دي رانيا بتسلم عليك. ايه اخبار يومك في الشغل؟ الله يسلمها، والشغل كله تمام. ايه لابسه كده؟ كنت فين؟ مفيش، لبست وقلت اعدي على دينا، قعدت معاها شويه وجيت على طول. جوزها ما كانش كده كده في البيت فقلت يعني نتسلى. تمام. ايه مش هنتغدى ولا ايه؟ هقوم احط لك احلى غدا حالا. انا بس فاضل لي حاجه السلطه، لو تديني تليفونك اكلم بتاع الخضار عشان معيش رصيد. 5 دقايق وكله هيبقى جاهز. تمام، خدي التليفون ولما تخلصي بشحني لنفسك. ادخل انت ارتاح شويه وانا هظبط كل حاجه. ماشي، انا داخل اريح شويه وبهتيلي التليفون لما تخلصي. الو، لو سمحت كنت عايزه اطلب اوردر. كنت عايزه كيلو طماطم وكيلو خيار ونص جزر لو عندك وخس